سلام بنات ومرحبا بكم في القناه ديالي زي بيوتي في ميك اب توتوريال جديد ديال الخريف. اول حاجه كنقوم بها هي كنادغاتي الوجه ديالي بهاد لاكام اكوابيلا ديال نوكس اللي يلاه خرجت لي الي فيت بور لي بو ميكس تاع غراس. انsuite كندير الفون دو تان بورن ذيس واي ديال تو فيست اي لا كوفرونس ديالو الصراحه عجبتني باسكو لي ما عندوش كوفرونس كبيره مي اون كوفرونس موين اللي انا كتعجبني. هانتوما كيما كتشوفوا كيوحد اللون ديال البشره ديالي. ومن بعد ملي كيبقاو ليا شي شريطات هكا بالبانسو كناخذ البيوتي بلندر وكنستخدمو. حجباني كنستعمل ليهم كو دي برودوي ديال اناستازيا بيفرلي هيلز حيت كيجيوني سو سون لي ميور. دونك كنبدا اول حاجه كنمشط الحواجب ديالي ومن بعد كنمشي كنكبر شويه الشكل ديال الحاجب ديالي ولكن كنمشي مع الفورما ديالو. سي تري تري امبورطون تمشيو مع الفورما ديالو. كنعمر وبطبيعه الحال نمشط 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 باش كندمج لا ماتيير اللي استعملت مع الحجبان ناتوريل ديالي. انsuite كندير خطيط هكا من التحت باش كيجي داكشي نقي ومقاد وكندير خطيط من الفوق على هذا الشكل هذا. لا بغيتو فيديو غير ديال الحجبان نقدر نديرها لكم، طلبوها لي اون كومونتير ما تنساوش. تري تري امبورطون ديما تمشطوا. انsuite كناخذ لو كريون برووي ديال اناستازيا بيفرلي هيلز اي كنرسم به دوك الشعيرات اللي كيكونوا في لو ديبي ديال الحاجب ديالنا وكنخلي شويه الخوا باش يبان داكشي ناتوريل. من بعد تري امبورطون كيما قلت لكم مشطوا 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 الحاجب ديالكم سي تري امبورطون. ومن بعد كناخذ لو فيكساتور ديال اناستازيا بيفرلي هيلز وكنفيكسي اي اون ميم طون كنخلي الشعيرات شويه طالعين بور ان ايفي ناتوريل. من بعد كناخذ لا باليت بريزم ديال اناستازيا بيفرلي هيلز. توجور انا استعملت بزاف ديال اناستازيا بيفرلي هيلز عاد لاحظتها. كناخذ لا كولور مارون وكنديرها في لو كرو دو بوبيير، هي ديك البلاصه اللي كتجي جوست تحت العظم ديال العين ديالنا وفوق بيان سور لا بوبيير موبيل. ومن بعد كناخذ بانسو كبير وكندمج كلشي مزيان. باغ لا سويت كناخذ هاد لا كولور اورانج وحتى هي مورا ما غادي نشطح حتى هي غادي نحطها في لو كرو بوبيير مي دون فاسون بلو ديفيني باش يبان الكوش ديال المارون وعاد تحت منها الكوش ديال الاورانج كما كتشوفوا. وكنعاود ندمج كلشي باش ما تكونش اون ديماركاسيون ما بين الالوان. كناخذ المارون وكنديرو في لو كوين اكسترن ديال العين ديالي كما كتشوفوا هكا سو فورم دو في وكندمجو بطبيعه الحال حتى هو. من بعد كناخذ هاد لا كولور وشوفوا شحال واعره. كنستعمل الصبع ديالي في سو جونغ دو كولور كريموز باسكو لا ماتيير كتبان حسن وكتجي حسن فوق العين ملي كتستعمل الصبع ديالك كوم ملي كتستعمل ان بانسو. دونك انا وليت ديما كنستعمل هاد لا تكنيك. ensuite كناخذ هاد لورانج ان بتي بو فونسي وكنديرو في لو كرو دو بوبيير حتى هو. راه ديجا درتهم اون فيت تقطعات لي الفيديو اي دونك لا جو سوي جوست اون تران دو فو مونطري لي زيتاب. من بعد كناخذ المارون وحتى هو كنعاود نديرو في لو كرو دو بوبيير. انا درت ديجا هادشي مي بون كنعاودو على ودكم. الكونسيلور درتو ولكن كنعاودو باش تشوفوا ان هاد ليطاب مهمه بزاف. انا نورمالمون كندير بزاف يعني هاد الشويه اللي درت راه ما صالح لوالو. انا كندير بزاف ديال الكونسيلور تحت عيني اي انsuite لا بودر بانانا ديال بيس فريمون زوينه كتثبت مزيان لونتي سيرن اي كتماتيفي ديك البلاصه وكتخلي لانتيسير نشط النهار كامل. دونك فريمون كتعجبني هاد لابودر كنستعملها تحت عيني. ومن بعد كنعاود ناخذ بانسو كبير وكنعاود ندمج باش ما يكونش واحد بحال واحد تقطيعه ما بين الكونسيلور اللي درت و لي زومبرا بوبيير اللي درت. دونك داكشي علاش استعملت عاوتاني بانسو عاود دمجت كلشي. درت الايلاينر. لا بغيتو تشوفوا الفيديو ديال الايلاينر غادي نخليها لكم في هاد الاي اللي كتافيشا الفوق. ومن بعد كناخذ هاد لو كريون ديال بلاك اب فريمون واعر وكنديرو في لو غاتسيل انفيريور ديال عينيا. regardez كتجي لا ديفيرونس واو. عاوتاني كناخذ هاد لا كولور مارون حتى هي كنديرها في لو غاتيل انفيريور. من بعد كناخذ لا بودر ديال غلامز ميك اب وكنديرها في الوجه ديالي كامل بور ماتيفي. سورتو عندي لا زون تي انا كيكون فيها بزاف بزاف ديال ليكسيد سيبوم. دونك سي تري امبورطون بور موا دو ماتيفي مورا ما ندير لو فون دو طون ديالي. ensuite لو برونزر. كتعرفوا شحال كيعجبني هذا البرونزر ديال نوت كوزميتيكس اي ما كنديرش به كونتورين كنستعملوه غير بور ريشوفي مون طان كما كتشوفوا. moi je trouve que la couleur ديالو elle est parfaite justement elle réchauffe le teint وداكشي اللي انا باغا. اي كندير في هاد البلاصه وما كنساش ندير ايغالمون في لي طومب ديالي وفي الجبهه ديالي. ensuite كندير شويش ديال الكونتورين للنيف ديالي باش يبان منقاد. فوالا اي جيستومب.
Mais صراحة je vais estomper avec هاد le pinceau. D'ailleurs les pinceaux ديالي راني vraiment زوينين. J'estompe avec le pinceau mais je préfère quand même estomper بالبيوتي blender. Voilà. Le résultat qui يكون حسن. كناخد هاد لا باليت ديال ميك اب ريفولوشن كناخد لا couleur dorée et regardez. واو highlighter on fleek. عجبني بزاف. اي كنديرو في هذيك لابارتي ديال العظم اللي عندنا فوق لاجو وكندير تشويش في لاجو بور دوني واحد ليكلا. انسويت كندير في منخاري كنموت انا على ندير في منخاري بون يونا كي نيم با مي انا كيعجبني اي كندير حتى في فوالا في نيفي من الفوق مي جيسي ديستومبي شويه بصبعي باش ما يجيش داكشي معيق وما كنساوش لارك دو كوبيدون. انسويت كناخد بانسو صغر وكندير هنايا في لاركاد سورسيليير ديالي شويه ديال الهايلايتر دوغي باش يبان سو لاركاد يبان نقي اي كنكري ان بوين دو لوميير في عيني من الداخل. انsuite كناخد هاد لا ماستر بلوش كنخلط لي 3 كولور ديال هاد لا باليت ديال ميبلين وكنديرهم كوم بلوش كنخلط معاهم حتى الهايلايتر باش يجي البلوش ايغيزي ماشي مات. الا بغيتو غير مات خدو غير لي كولور مات بلا ما تخلطوهم مع الهايلايتر. انsuite كناخد هاد لي بيغمون لي غليتر ديال بيس كوزميتيكس بارفي بور ريبرودوير دي لوك هكا في فان داني. كناخد لاكول ديالهم اللي كتجي معاهم النيت كنديرها هي الاولى عاد كنلصق الغليتر. moi je trouve que c'est très très joli هكا pour des looks spéciaux. ensuite كناخد فوالا لي بيغمون اللي جاو وكنزيد انتنسيفي دوك الغليتر اللي حطيت تماك في ديك البلاصه. après vous pouvez vous amuser comme vous voulez avec. من بعد كناخد لو ماسكارا لو فوليوم دو شي شانيل وكيعجبني لو فوليوم اللي كيعطي لي سيل دايوغ. يمكن لكم تلصقوا دي فوسيل سي فو فولي باش يبان الميك اب انكور بلوس. انا صراحه كنعكز نلصق لي فوسيل دونك كندير غير الماسكارا et regardez déjà la différence. et par la suite le Sephora numéro 22 j'adore هاد لا كولور وكنزيد هاد لو غلوس ديال غلامز ميك اب نمره 101. نخلي لكم لي ريفيرونس كاملين en barre d'infos donc n'hésitez pas à la checker. et par la suite هاد الفيكساتور دو chez MAC pour tout fixer باش نفيكسي الميك اب ديالي ولبس هاد الزويكات اللي خديتهم من ستراديفاريوس et posage time. Everything that I see, I want your high love and emotion endlessly. I can't get over. Et voilà, c'était tout pour le tuto make-up. ما تنساوش خليو ليا لي لايك ديروا شير وتابوناو في لاشين اللي كنتم ابونيوش. السلام عليكم. Endlessly, 'cause you're